العقاب سيد الطيور بلا منازع. أعزائي المشاهدين، موعدكم اليوم مع طائر من نوع خاص ذي قوة جبارة وصفات استحسنها الناس منذ قديم الأزمان، بل وسمي باسمه بعض الناس والأشياء الهامة نظراً لمكانته العالية تلك. إنه، وحتى لا يضنيكم التعب، هو طائر العقاب، الذي قررنا في حلقتنا اليوم أن نسلط الضوء عليه من خلال سرد الكثير من المعلومات عنه في هذا الفيديو، ليتأكد لكم أنه، وكما ذكرنا في العنوان، هو سيد الطيور بلا منازع. إن العقاب قد سمي بهذا الاسم لدى العرب لأنه يكون متعقباً للفريسة، أي وراءها مباشرة. وعموماً فإنه عندما يحلق في السماء نجد أنه لا يجرؤ أي طائر على التحليق معه أو حتى على التحرك على الأرض. إنه إذن ملك الطيور الذي يهابه الجميع، وأنواعه كثيرة ولا توجد لدى العرب وحسب، إذ تنتشر في كل من أفريقيا وأوراسيا، بل وتوجد أنواع تعيش في أمريكا وأستراليا. وهناك صفة بالطبع قد استحسنتها العرب أيضاً في العقاب الذي يعيش في بيئتهم، وجعلت له مكانة متميزة عندهم بين سائر الطيور الجارحة بشكل خاص، وتتمثل في كونه لا يأكل الجيفة، وكذلك لا يأكل الحشرات، بل ولا يأكل إلا ما يقوم بصيده بنفسه، وذلك على عكس العديد من المفترسات التي قد يضطرها الجوع لأن تأكل بقايا الجثث التي تم قتل أصحابها بواسطة آخرين. لكن وحتى نكون منصفين في سرد ما لوحظ حول العقاب بدقة، فإننا نجد أن أحد أنواعه، أو ما يعرف باسم العقاب الأصلع، تعد من الطيور الانتهازية، فهي قد تسرق صيد غيرها، بل وتأكل الجيفة في شذوذ واضح عما هو معروف عن طائر العقاب، الذي نجد أن غذاءه متنوع ما بين الأسماك والأرانب والغرير والسناجب وكلاب البراري والراكون. هذا وقد وجد العلماء أنه على الرغم من أن حجم معدة العقاب صغير للغاية، إذ تعادل تقريباً حجم حبة من الجوز، إلا أن هذا الطائر يأكل ما يساوي ثلث وزنه، وهي كمية كبيرة للغاية، خصوصاً وأن وزن العقاب كبير، فهو أكبر الطيور الجارحة حجماً باستثناء النسور. إن العقاب، أعزائي المشاهدين، يملك ما يعرف بالحوصلة التي فيها يخزن طعامه، وربما تفسر لنا هذه المعلومة مع ما سبقها من معلومات كيف يتمكن العقاب من البقاء حياً بلا حاجة لتناول الغذاء يومياً. وما يزال العقاب يبهرنا بصفات وعادات أخرى خاصة به، تتمثل في كونه عندما يأكل الحيات فهو لا يأكل رؤوسها، وعندما يأكل الطيور فلا يأكل قلوبها. والعقاب في الغالب يضع 3 بيوض، عندما تفقس يقتل الأكبر فيها أخيه الصغير، وإن وجدت أنثى نجدها هي التي تهيمن باعتبارها أكبر حجماً من الذكور. أما عن الصفات الجسمانية التي هي بخلاف حجم العقاب، فكان لا بد لنا من الحديث عنها، خصوصاً أن هذه الصفات هي التي تجعله طائراً جارحاً قوياً، وهي تتمثل في كل من بصر حاد ومخالب قوية ومنقار شديد وعضلات ممتازة. كل هذا طبعاً يساعده على قتل الفريسة التي يصطادها بسرعة، بل ويساعده على تمزيق لحمها وتناوله بكل سهولة ويسر. ونجد أن الريش بالنسبة للعقاب هو ما يجعله دافئاً شتاءً وما يتباهى به في الصيف، لذلك فهو صفة جسمانية هامة أيضاً تقدم له تكيفاً معقولاً مع البيئة التي يعيش فيها. وأخيراً فإن اسم العقاب في حد ذاته قد نال تكريمات تاريخية كبيرة، تتمثل على سبيل المثال في كون راية رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم كان اسمها العقاب،
بالإضافة إلى أن لفظ أرطغرل وهو اسم القائد التركي العظيم المعروف أنه والد مؤسس الدولة العثمانية العريقة، نجد أن معناه هو الرجل العقاب، وهو دليل على أن الناس كانت تحب التسمي باسم هذا الطائر نظراً لسماته الرائعة، تماماً كأسماء مثل نسر وصقر وشاهين وكروان وما نحوه. وختاماً، ومع نهاية حلقتنا هذه التي كان موضوعها عن طائر العقاب، نتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا بما قد طرحناه من معلومات، على وعد بحلقة قادمة أكثر إثارة وروعة سوف تسعدون للغاية بمشاهدتها تماماً كما أعجبتكم تلك الحلقة. وحتى نلتقي مرة أخرى على قناتكم المحبوبة زوم على العالم، لكم منا أطيب وأرق التحيات، ودمتم في رعاية الله. زوم على العالم، نقترب بكم بكل تفاصيل عالمنا الكبير.